شلونهم البلابيوس؟ اجيكم على هذا هم بلبوص حالة حالكم. ولزق لزق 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 لزق، ويا الله، وهذا الصخل ابن الصخل، والله ما راسه المصمم حساني. الله ذهب وحده خلاني ابصم 60 وشرد من الجروب وعافاني. ويلي عليك يا حساني، الله تارك الزرباني. انا صقر وافترستك، انت صرت احد جرذاني. ابلع صرصر. المهم يا بعد روحي، او على دق وانسى هذا الطيز. هنا مش قال؟ قال انا على ابوك لابو الكوت. قلت له جاكم لولح الرد ما ينام من جو القاع. طلعت له بعلي هنا، سلكته بواحد واثنين وثلاثة، دخيلك ربي، 4 5 وجاء 6 7 8 9 7 9، والله ما أدري 9 قد ورا 9. نعيد 1 2 3 4 5 6 7، الله 8 9 و12، ربع الله 3 6 9 10 11 12 13 14 و15. إن هذا 3 مرات حسبتهن 15. والكسر الكسر ما ينجبر، كسر كسر. تعال يا هاي السالفة قعد لها وفسر. أنا سبع الكوت النسر، بأي عركة طبلها أبد علي ما تصعب وتسعر. تنكسر معك أبو الكوت، ويعني العيون فرقت الشياطين. أها بقيادة أبو الجود وأبو جبل وضاغم 60، جميع الأحداث جو عالاتنا طايحين. اي نعم، وهذا التفسير الصحيح. طلع طيزك تقعد على العار وتستريح. ها طقك مايكات 7 الكوت تبقى طول عمرك جريح. اي نعم، دبل تشاو بالكوت كان هنا، يعني ظالم 60 7 الكوت خيال المنايا. الله الله تشاو.